بسم الله الرحمن الرحيم. في هذا الفيديو غادي نبداو الاعداد العقديه. اولا نذكروا بالكتابه الجبريه لعدد عقدي. الكتابه الجبريه هي زد يساوي ا زائد اي بي، او بي اعداد حقيقيه. بالطبع اي هو العدد التخيلي الذي يحقق اي أس 2 يساوي ناقص 1. معيار العدد العقدي زد يحسب كالتالي: جذر مربع أ أس 2 زائد ب أس 2، يعني الجزء الحقيقي زائد مربع ديال الجزء التخيلي، أ أس 2 زائد ب أس 2. الكتابة المثلثية لعدد عقدي زد يساوي معيار ديال زد، يعني هذا العدد عامل لواحد الكتابة من النوع هكذا: كوس تيتا، واحد الزاوية محددة، زائد اي سينوس تيتا. وهاد تيتا هذا هو اللي تيتسمى العمدة ديال العدد العقدي زد، تيتكتب ارك زد يوافق تيتا بترديد 2 بي. الكتابة المثلثية يمكن نكتبوها كذلك هكذا: معيار زد هاد الفاصلة ارك زد اولا عمدة ديال العدد العقدي زد. الكتابة الأسية لعدد عقدي يمكن نستنتجوها من الكتابة المثلثية. هي عندنا معيار زد هو معيار زد، وهاد الكتابة هادي تكتب على الشكل الأسي التالي: اكسبونونسيال اي، دونك منساوش العدد اي ارك زد اللي هي هاد التيتا. نعطيو أمثلة. ليكن العدد العقدي زد مثلا يساوي 2 زائد 2 اي. هذه كتابة جبرية دوك على هذا الشكل: أ هو 2 و ب هو 2. لنحسب معيار زد. معيار زد انطلقا من العلاقة هي أ أس 2 اللي هي 2 أس 2 زائد ب أس 2 اللي هو 2 أس 2. جذر مربع 8 إذا يساوي 2 جذر مربع 2. الاستنتاج للكتابة المثلثية: نكتب زد يساوي كنعملو بهذا المعيار 2 جذر 2 عامل، وكنعملو بالتالي غادي نقسمو على هذا المعيار، ضربنا في المعيار وقسمنا على المعيار، زائد 2 على 2 جذر 2 اي. مثلا نتكلمو على هذا العدد العقدي هذا، قسمنا على المعيار اللي ضربنا فيه. غتاخدو بالمعيار دائما الخارج. دونك هنايا غادي يعطينا جذر مربع 2 على 2 زائد جذر مربع 2 على 2 اي. الكتابة هذه هي 2 جذر مربع 2. نعلم أن هذا هو الكوس ديال الزاوية ب على 4 زائد اي سينوس ب على 4. إذا هنا توصلنا للكتابة المثلثية: معيار ثم الزاوية. كنا نكتبوها كذلك 2 جذر 2 اللي هو المعيار، يعني بالشكل اللي مكتوب هنا، معيار ب على 4 اللي هو الارك اولا العمدة ديال العدد العقدي زد. ممكن نمروا للكتابة الأسية. انطلاقا من الكتابة يمكن أن نستنتج أن زد الكتابة الترميز الأسي ديالو ولا الكتابة الأسية هي 2 جذر 2 اكسبونونسيال اي في الارك ديال العمدة ديال 4. هذه هي الكتابة الأسية للعدد العقدي زد. كنا استنتجنا الكتابة المثلثية. عندنا نبداو بهذا كتابة جبرية، الكتابة المثلثية أولا هذه، ثم هنا الكتابة الأسية. ناخذ مثال آخر. نعطي عدد حقيقي مثلا زد يساوي 3. معيار زد هي كذلك قيمة مطلقة 3 اللي هي 3. الاستنتاج للكتابة المثلثية الآن كيف عملنا تما، يعني عملنا بالعدد بالمعيار اللي هو 3
عامل لواحد. واحد زائد صفر إي. من هادي يمكن نكتبوها 3 زائد صفر في إي. إذن 3 عامل الزاوية اللي الكوس ديالها هو واحد والسين ديالها هو صفر، هي الزاوية صفر. إذن كوس صفر زائد إي سينوس صفر. دونك حنا وصلنا للكتابة المثلثية. كنا كذلك نكتبوها هكذا 3 صفر. الترميز الأسي إذا زد يساوي 3. دونك 3 هذا هو المعيار اكسبونونسيال إي صفر. مثال آخر، مثلا زد ناقص 2 إي. دونك يمكننا نكتبو هذا على الشكل زي صفر ناقص 2 إي. الجزء الحقيقي هو صفر والتخيلي هو ناقص 2. معيار زد كنخدمو العلاقة جذر مربع أس 2 صفر أس 2 زائد ناقص 2 أس 2 دونك يساوي 2. الكتابة المثلثية الآن نعملو بالمعيار اللي هو 2. دونك نعملو 2 داخل الأقواس غيكون عندنا ناقص إي. طبعا الكتابة هي جوج عامل لي واحد ناقص إي هو صفر صفر ناقص إي. الزاوية اللي الكوس ديالها هو صفر وأنا ناقص واحد هو السينوس، هي الزاوية ناقص بي على جوج. إذن جوج عامل كوس ناقص بي على جوج زائد إي سينوس ناقص بي على جوج. سينوس ناقص بي على جوج هو ناقص واحد، وهذا المعامل كوس ناقص بي على جوج هي صفر. هذه هي الكتابة المثلثية. يمكن نكتبوها كذلك على الشكل جوج ناقص بي على جوج. الكتابة الأسية الآن دوك المعيار قلنا هو جوج اكسبونسيال إي في لارج ديال زد هو ناقص بي على جوج، ولا العمدة هو ناقص بي على جوج ديال ناقص إي بي على جوج. مثال آخر، دائما هذا العقدي نمر مثلا واحد ناقص إي جذر 3. إذا معيار زد يساوي جذر مربع واحد أس 2 زائد ناقص جذر 3 أس 2 يساوي جذر مربع 4 اللي هو 2. الحصول على الكتابة المثلثية سنعمل باثنان. دونك كنضربو ونقسمو. دونك واحد على جوج ناقص إي جذر 3 على جوج. دونك زد ضربنا في جوج وقسمنا على جوج. الآن عندنا تنبحثو على الزاوية اللي الكوس عندها هو واحد على جوج والسينوس هو ناقص جذر 3 على جوج. الزاوية هذه بالطبع ناقص بي على 3. إذا جوج كوس ناقص بي على 3 زائد إي سينوس ناقص بي على 3. دونك حنا كتبنا على الشكل المثلثي كل هي جوج ناقص بي على 3. دونك يمكن كتابة الترميز الأسي هي جوج اكسبونسيال دونك إي في الزاوية دونك ناقص إي بي على 3. كنا نضيفو مثال أخير. زد يساوي
مثلا ناقص واحد زائد إي معيار زد إذا يساوي جذر مربع ناقص واحد أس اثنان زائد واحد أس اثنان. لو كان المعامل ناقص واحد أس اثنان المعامل واحد أس اثنان. جذر مربع جوج كتابة مثلثية إذا زد يساوي معيار زد اللي هو جذر مربع جوج نضربو ونقسمو. دونك ناقص جذر جوج على جوج هنا زائد إي جذر جوج على جوج. الزاوية للقوس ديالها هو ناقص جذر جوج على جوج والسينوسية جذر جوج على جوج هي تساوي 3/4. إذن جذر جوج نمرو مباشرة الشكل المثلثي، ومنه يمكننا كذلك نستنتجو الشكل الأسي اللي هو معيار قلنا جذر جوج اكسبونونسيال إي 3/4. نتمنى أن هاد الأمثلة تكون واضحة وأنكم تطبقوا هاد القواعد هذه على أمثلة أخرى.